فقلت هلي وهلي كل الطيبين العراقيين الاصلاء، كل عشائرها الطيبة، العراق المجتمع العراقي بكل عشائره الطيبة الاصيلة، بلى والله، من الشمال الى الجنوب. نعم. فهلي هلي بسنين المحيله يطلجون اليمين، كفو، ودام على الخاطر يطلجون، يطلجون. هلي بسنين المحيله يطلجون اليمين، ودام على الخاطر يطلجون. صواجع ساعة الهاجة يطلجون الأعنة وخضبوا روس الحراب. العنة الخيل هي صواجع. الله الله. ساعة الهاجة يطلجون الأعنة وخضبوا روس الحراب. والله وكو 30. نعم. ويا تقول اللهب. نعم. وجهين. وين وجه؟ وجهين بدليلي. الله الله. على الغدوافين وجهين. وجهين حلوين، وجهين الناس الحمام. يا تقول اللهب وجهين، وجهين بدليلي على الغدوافين، وجهين ابد ما حكوا بين الناس، وجهين، وجهين ولا طعنوا وعداهم بالقفا. الله عليهم اللعنة والله، هذول ابد ما حكوا بين الناس. اي والله للوجهين، وجهين ولا طعنوا وعداهم بالقفا، حتى العدو ما يطعنونه بالقفا. والله و30. وهسه يسولف لك ما تلحقهم، هذول الناس الكرماء الاجواد نادرين. اي والله نادرين شواك. نعم اي والله كفو والله. واقول ايضا الخوان، اي نعم، اقول رفاق الواصلوني من خليه، من كانت خليه وصافيه دافيه كل شيء ماكو شيء. رفاق الواصلوني من خليه جفا وقت الليالي من خليه. اي باي بين هنا. رفاق الواصلوني من خليه جفا وقت الليالي. الله الله. من خليه يلو شارف هلاكي. اي والله. منخه لي اله الكون فكاك الابواب. سبحان الله. يلو شارف هلاكي منخه لي اله الكون فكاك الابواب. والله ونعم والله نعم. لا والله ذراعي يفكه والنعم. كفو كفو راح العرجه. كفك الطيب. اي والله.